المنظر بجنن كتير. هاي الشمس طالعة، منظر الغيوم. مكان كتير حلو والله. أنا بحب الطبيعة أكثر من هيك السكن والبنايات العالية، يعني على الفاضي تحسها علب كبريت. نحن بنقلها بسوريا، لا بتقدر تشم هوا ولا شيء. أما أنا هيك هلا بحي صدام قاعد ببيت عربي، يعني مو غرف وكذا، ففي هيك قاعد أرض ديار وفيها سطح، كله شغلة بتجنن. أهم شي شعراتي. ما شاء الله هم بأربيل عندهم سيارات فخمة، كل وحدة أحلى من الثانية. الصلاة على النبي. الله يرزقني BMW X7 مشان ما انسى، ذكروني، فكرت حالي نسيت. هلا نزلت ال X5 وال X6، وهاي الموسم 2023 نزلت ال X7. مو مشكلة يعني، إذا صارت عندي يا ريت، والله ما بقول لا. يلا سلام.